الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله. سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم
سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله سبحان الله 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 سبحان سبحان وكان بالمؤمنين
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة
ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر
الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله